سير على الله. واحد النهار الصحابة كانوا غاديين مع الرسول صلى الله عليه وسلم، وطاح بالهم واحد السؤال عجيب. مشوا عند النبي صلى الله عليه وسلم وقالوا ليه: يا رسول الله، الله بعيد فنناديه أم قريب فنناجيه؟ نهضروا معاه غير شوية. إلا لاحظتي القرآن كامل فيما كيسولوا الناس النبي صلى الله عليه وسلم، الله ديما كيجاوب كلمة قل. يسألونك عن المحيط قل هو أذى، يسألونك عن الساعة قل إنما علمها عند الله، يسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرى. ديما كاين الواسطة اللي هو النبي صلى الله عليه وسلم كيبلغ الرسالة. إلا في هذا السؤال ديال الصحابة، فالسؤال واش الله قريب ولا بعيد، ربي ما قالش للنبي قل إني قريب، لا لا لا، حيد الوساطة تماما. ونزل قوله عز وجل: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان. الآية الوحيدة اللي ما فيهاش قل، حيت في الدعاء ما كاينش واسطة بينك وبين الله عز وجل، غير هز يديك وهضر معاه راه غيسمعك دابا، حيت ربي قريب لك من أي حاجة. ما تبخلش بهذه المعلومة وبارطاجيها مع غيرك باش يستافد الكل. كان معكم الكوتش أحمد، سير على الله.